retard et à vous remercier pour votre patience. C'est très gentil. Pour vous présenter un peu la raison pour laquelle je suis ici, on va parler un peu de politique. Parce que, obligatoirement, dans le travail des paysans, que ce soit en Tunisie ou en Amérique latine, par exemple, la question de l'État se pose à chaque fois qu'on parle de revendications paysannes. Personnellement, je suis un militant syndical, pas du tout de la cause paysanne, et en même temps, je suis un militant syndical et politique. Donc intéressé à la lutte contre ce qu'on appelle l'impérialisme, en particulier l'impérialisme français, c'est-à-dire celui de mon pays. Parce que l'impérialisme français opprime les peuples de la Tunisie et d'autres pays, mais aussi le peuple français. En même temps, je suis biologiste et j'ai eu l'occasion de travailler sur ce qu'on appelle l'agroécologie. Qui est une méthode agricole qui existe de plus en plus en Amérique du Sud et en particulier à Cuba. Et on se rend compte depuis au moins 20 ans, en particulier à Cuba, que cette méthode est une arme contre l'impérialisme. Donc on peut parler en même temps de techniques agricoles et de l'utilisation de, la possibilité en changeant de méthode agricole, de l'intérêt pour gagner à la fois la réforme agraire et l'indépendance nationale. La première chose que je voudrais vous dire, en particulier par rapport à la question tunisienne, c'est celle de ce qu'on appelle l'ALECA, un accord entre l'Union européenne et la Tunisie. Une deuxième chose que je voulais vous dire après, c'est comment est-ce qu'on règle la question de l'indépendance nationale dans les pays d'Amérique latine et en particulier à Cuba sur la question agricole. Et comment l'agroécologie permet justement de refuser des traités qui ressemblent à l'ALECA en Amérique latine. اللي تعتمد الفضلات بتاع الحيوانات. الفلاحة العضوية أنا قلت بإيه إيكولوجية. ما حدش يقول بسوء أوكي إيكولوجية. الفلاحة الإيكولوجية هذه تخلينا نجم نفرض وجودنا على كل واحد ينجم يتسلط علينا ولا يقضي. L'ALECA, c'est un accord c'est ce qu'on appelle un accord qui est renégocié cette année en particulier, mais qui date surtout de après 2011, c'est-à-dire après les révoltes populaires en Tunisie. l'ALECA هذه قلنا معاهدة بين تونس والاتحاد الأوروبي ولكن باش يتم مناقشتها وتمت مناقشتها من جديد بعد الربيع العربي. الترجمة تاعها بالضبط شنو هي؟ Qu'est-ce que c'est que l'ALECA? Je vais expliquer. Et qui est une réponse parce que l'Union européenne, c'est-à-dire l'impérialisme européen, donc à l'intérieur duquel il y a l'impérialisme français, répond en aggravant
l'oppression sur la Tunisie, en particulier d'ailleurs sur la paysannerie, parce que les révoltes populaires de 2011 leur ont fait peur. ALECA, c'est l'accord de libre-échange complet et approfondi. Donc c'est pour augmenter les échanges, soi-disant, de marchandises et d'investissements entre les deux. معاهدة التبادل الحر الشامل والمعمق بين تونس والاتحاد الأوروبي. Or, le fait de faire un accord entre un géant impérialiste et un tout petit pays dominé, ça n'est pas un accord. Ça ne peut pas être égalitaire et ça ne peut pas développer le pays. L'impérialisme a l'habitude d'utiliser des mots gentils pour exprimer la violence de leur oppression. Par exemple, le colonialisme, en Tunisie, on appelle ça le protectorat. Par exemple, خاطرهم يسمع الامبرياليه الامبرياليه. En fait, il faudrait expliquer ce que c'est que l'impérialisme d'abord. تعريف شنو هو بالضبط خلي تحصل لكم الفكره. نرجع لكلمة الامبريالية déjà. لا انا خاطر l'impérialisme, c'est le fait que la France empêche le développement de la Tunisie et la satisfaction des besoins des Tunisiens. En utilisant les propriétaires terriens et les patrons pour faire venir l'argent en France. Pour faire venir l'argent en France et pour que cet argent ne profite pas à la Tunisie. Ça va? Donc, des mots gentils, protectorat pour colonialisme. Pour parler d'exploitation, on dit coopération. Bravo. ما نخاف ننسى هذاك علاش انا بديت il va falloir vous laisser faire des phrases plus longues que je puisse traduire. Oui, traduisez un peu en gros. D'accord. Et pour opprimer, on dit pauvreté. انا مكبشه مش منساش. خليه يجي من غير تيجي On va vous entraîner. ولا من نعرفش. Mathilde. Donc, ALECA, l'accord de libre-échange entre l'Union européenne impérialiste et la Tunisie, c'est accord de libre-échange, mais en fait ça signifie accord pour exploiter la Tunisie. Pour approfondir les problèmes qui existent déjà en Tunisie. هما قاعدين يعمقوا في المشاكل اللي ديجا موجوده في تونس ما صنعوهاش لكن يعمقوا فيها وكيف يحليوا الكلمه يردوها ملطفه. اكور دو ليبر ايشانج اللي هو معاهده نتاع تبادل هي اصلها معاهده نتاع استغلال اما ملطفه. Par exemple. مثلا هذه يعني هذه comment ça vous pensez? مفهوم إلى حد La France dans l'Union européenne veut faciliter les privatisations en Tunisie de tout ce qui est public. فرنسا تحب تسهل الخوصة لكل ما هو قطاع عام. هذه شنو تحب تعمله بالنسبة لي هو فرنسا اليوم. Que la France ou c'est l'Union européenne? L'Union européenne, mais l'Union européenne pour la Tunisie, ce sont des Français qui sont les mandataires. Ce sont des non-Français même.
Enfin, ceux qui sont en négociation avec la Tunisie aujourd'hui par rapport à l'ECA sont des non-français. Et la France est la deuxième puissance. Et la France est la deuxième puissance à l'intérieur. الاتحاد الاوروبي باش تعمل المناقشات هذوما وباش تعمل الاتفاقيات هذوما. دونك علاش هو من الاول انا الناس نسال فيه علاش تحكي على فرنسا فرنسا فرنسا. بالنسبه لي هو حتى الاسامي الموجوده في المعاهدات والا في التحالفات تكون ديما فرنساويه. Cet accord va aggraver ou augmenter la différence qu'il y a entre la côte et l'intérieur du pays. المعاهدة هذه باش تزيد تعمق الفوارق الكبيرة ما بين السواحل والبلاد المناطق الداخلية. En particulier sur la question agricole. خاصة في المسألة الفلاحية. La France ou l'Union européenne va choisir les produits agricoles qu'ils veulent en priorité acheter. الاتحاد الأوروبي هو اللي عنده هو اللي باش يختار أنا هما المواد الفلاحية اللي تشري باش تزرع لهنا. Avec des prix préférentiels. Donc pour faciliter cet échange-là, au détriment, ça posera problème pour les autres productions agricoles qui n'auront pas, qui seront moins attractifs pour le travail. Il y a plus la rentabilité de tout ce qui n'est pas choisi par la France ou l'Union européenne va baisser. ولا الانتاجيه نتاعها باش تطيح، اليد العامله ما عادش تمشي لها، بالتالي ما عادش مغريه، واللي الفلاح يختار يمشي في المعاهده هذيك على خاطر الفلاحين اللي بحث الفلاحات الاخرى، بالتالي ما عادش مغريه، ما عادش تستقطب اليد العامله، ما عادش تستقطب حتى المستثمرين، تموت الفلاحات الاخرى. Il y a un exemple où on peut demander par exemple en Union européenne un quota d'achat de fraises par exemple. On va arroser, on va irriguer énormément les fraises et on va prendre l'eau par rapport à la Tunisie. On leur demande une certaine quantité de fraises et on va arroser ces champs. L'eau ne pourra plus irriguer les autres productions. مثلا عندنا انا في حسب ما فهمت فما نوع من الاولويه كيف الاتحاد الاوروبي يقول حاجتي الفريز يولي المياه الري والاستثمارات والدنيا الكل هابطه على القطاعات القطايع نتاع الارض اللي تعمل في الفريز، دونك كله يمشي لها هي والفلاح اللي بحذاها اللي حتى اللي يتخاف اذا بحذاها ولا وراها ما يوصل له حتى شيء، دونك يلقى روحه هو المحل شويه باش يلقى روحه الامكانيات ما جاتوش والدوله ما عاونتوش والكوته اللي حبتها اللي حب ياخذها الاتحاد الاوروبي ياخذها، ولكن ضر بها الجيران نتاع الناس اللي داخله في المعاهده هذه. لا جوست لحظه، هو مثال بسيط فهمتي، مثلا احنا في تونس فهمتني نقولوا حاجتنا بالطماطم فهمتني، عندنا نقص في الطماطم، نحبوا ننتجوا اكثر طماطم باش نكفيو احتياجاتنا في تونس فهمتني، احنا ما نحكموش في رواحنا، ما نجموش نقولوا نقصنا طماطم دونك ننتجوا الطماطم، علاش؟ خاطر يكلمونا من الاتحاد الاوروبي يقول لا انتم ناقصين طماطم هذيك اموركم، احنا في اوروبا نقصنا الفريس فهمتني، خليوا عليكم الطماطم، موتوا انتم بالشر ما يمناش فيكم فهمتني، وابعثوا لنا الفريس، اش تولي تعمل الدوله؟ ما تنتجش الطماطم، الماء والامكانيات والفلوس والفلاحه وكلهم لازمهم يتجندوا باش ينتجوا الفريز الاتحاد الاوروبي فهمتني، وهوني الطماطم ما يخرجش ويقل ويحتكروه يا جماعه ويعلى السوم نتاعو ويولي ب 4000 وب 3000 و2000 فهمتني، هذيك هي العمليه تقريبا اللي هو يحب يفسرها هذول. واضحه. Le camarade Nival vient de donner un exemple très précis pour définir l'impérialisme. واضح برشا باش يفسر شنو هي الامبرياليه هذه، يعني كي تبدا فما بلاد ولا قوى خارجيه حاجتها بحاجه اللي هي واحنا في بلادنا تتعدى قبلنا احنا. Ce sont des accords entre les impérialistes français et européens et les grands patrons, les grands propriétaires tunisiens, mais le peuple ne choisit jamais ce qu'il veut produire et où il veut le produire. الشعب ما يختارش شنو اللي يحب ينتج وين يحب ينتج والكميه اللي يحب ينتج بها، على خاطر هذوما معاهدات تصير بين بلدان خارجيه وبين الاعراف واصحاب الاراضي. Cette situation, elle s'inscrit dans une situation plus ancienne, qui est celle de la Tunisie comme ancienne colonie. هذا راهو تنجموا تقولوا امتداد للي كان يصير في تونس في الوقت اللي كانت مستعمر، يعني ماهيش حاجه جديده. Et cette situation pose déjà un problème. وراهو المشكله بدات تبان توا، شنو هي سي كوا؟ Alors, il y a plusieurs problèmes que vous connaissez
et qui sont tous liés d'une certaine façon à la politique. فما برشا مشاكل تعرفوها وكلها بطريقه او باخرى عندها علاقه بالسياسه. Pourquoi les paysans ne possèdent pas tous leurs terres? علاش الفلاحين ما همش ما يمتلكوش اراضيهم؟ Parce que la réforme agraire d'après 56 n'a pas réussi et il y a eu un recul. الاصلاحات الفلاحيه منذ الاستقلال ما نجحتش. Pourquoi on ne peut pas choisir les... Pourquoi est-ce qu'on ne peut pas produire ce qu'on veut produire en Tunisie? علاش ما ننتجوش شنو اللي نحبوا عليه احنا مثلا حاجياتنا الداخليه كما كان يقول. C'est-à-dire par exemple les fruits et légumes qui sont spécifiquement tunisiens et adaptés à la région. الخضره والغله التونسيه واللي نعرفوها احنا تاع الكونسوماسيون الداخليه تاعنا تاع السليك الداخلي تاعنا. علاش ما ننتجوش بالطريقه اللي نحبوها وبالكميه اللي نحبوها شكرا مدام. Parce qu'il existe un catalogue de graines Monsanto dans l'agro-business international, oui c'est une marque, qui vous oblige à acheter tel ou tel type de graines et qui nous empêche d'utiliser les graines qu'on voudrait utiliser. فما كتالوج تاع بذور تختاروا منها هي او لا احد معناتها. هذا يعني نتعلمها في باليش. كتالوج نتاع بذور لازم تشري منه هو معناتها c'est-à-dire que les graines tunisiennes typiquement tunisiennes. C'est-à-dire que j'ai un ami ici dans la salle qui veut acheter des graines. Ça va trop vite. J'ai un ami dans la salle qui veut acheter des graines pour son propre petit champ pour produire bio par exemple, écologique. Les graines qui sont adaptées à son sol. Ces graines, il ne peut pas les acheter ici. Moi je l'achète en France, je le mets dans ma valise et je lui donne ici. يعني عنده صديق في الصالة لهنا يحب ينتج منتوج صحي اللي هو كله بيو معناتها من غير البيستيسيد ومن غير وماهوش اسم تاعهم لا شو نقولوها موديفي جينيتيكمون بذور اصليه بذور اصليه مش هجينه يعني ما حركوهاش بطريقه كيميائيه حاجه اصليه قال ما يحب هو تونسي طبيعي يحب يشريها ويعملها يشتلها مشتل ويعملها قال لي كان نجيبها تهريب من فرنسا باش هو في بلاده السيد هذايا اللي موجود في الصاله ما قالش على روحه باش السيد هذايا ينجم يعمل حاجه طبيعيه اصلا هي موجوده كانت تكون موجوده لهنا متوفره خاطر الكتالوج سيادتهم والله ما بديت نتغشش توا واللي ما يختارش من الكتالوج يتعاقب راهو Mais ça va t'énerver encore plus. القمح اكثر حاجه معروفه في القمح معناها انه القمح كيف ما تشريش في العام نفسه في العام اللي بعد ما تنجمش مثلا تخلي من الصابه نتاعك كميه باش تنجم تزرعها على خاطر هذيك ما تنتج حتى شيء لازم تزيد تشري هذا يعرفوها الفلاحه. Il y a une obligation de racheter chaque année les graines même si on est producteur soi-même. D'abord parce que dans ce catalogue, imaginons que ce soit la grande multinationale qui s'appelle Monsanto, elle vend des graines qui sont les seules graines à pouvoir résister à tel pesticide vendu par Bayer ou Monsanto. Donc quand on achète ces graines et qu'on veut mettre des pesticides, on est obligé d'acheter la graine et le pesticide dans la même entreprise. Un peu comme les ordinateurs de Windows qui marchent. Voilà, mais en agriculture. Voilà. En fait هو انت حتى ما تحبش تشتري من عنده ما تنجمش على خاطر تو الفلاحين الكل زي حاجه نعرفها من الغباء نتاعك انك تحط المواد الكيميائيه باش تنحي الحشرات وكذا باش تنجم انت كفلاح ما يقولكش الصابه نتاعك لازمك تشتري مشتله كي تحط يعني تقاوم الدوالي باش تحط فوالا انت باش تشري البذور يعني تقاوم الدوالي باش ما كلكم تداوي باش تعمل في الارض كي تشري بذور اخرى ما تقاومش الدوالي يكون تقتلها دونك انت لازم تشري من عند مونسانتو باش خاطر البذور نتاعها تمشي مع الدواء اللي انت تستعمل فيه يعني حاجه بين الاخرى كيما انا نشري الكهرباء ما نعطيكش اسونس معناتها حاجه ما تمشيش بلاش الاخرى ولا ان بو في لي زورديناتور يقول لك اللوجيسيال هذاك من غير ويندوز ما يمشيش تقعد انت عندك الكركاسه ولا ما يمشيش وانا قاعده نغزل. Voilà un autre exemple de l'impérialisme. C'est un autre exemple. C'est un autre exemple de l'impérialisme puisque Monsanto, Bayer sont des grandes. sécurité alimentaire en fait. Bien sûr, ouais, on va y arriver. Donc on va y arriver, mais parlons d'abord de la situation tunisienne. Il y a un troisième facteur qui
pose, je pense, problème aux paysans tunisiens, mais je connais moins la situation que vous, مسألة ثالثة اللي هي تعتبرها مشكلة شنو هي؟ qui est l'absence d'un vrai syndicat paysan, de petits paysans. عدم وجود نقابات نتاع فلاحين والا نقابات نتاع فلاحين صغار. Si j'ai bien compris en فما Tunisie, نقابات فلاحين صغار؟ C'est vrai qu'il y en a, de petits paysans. si j'ai bien compris, il existe des syndicats paysans, de grands paysans, et s'il a existé des tentatives de syndicats de petits paysans, elles ont été absorbées ou en lien ou affiliées aux syndicats de grands propriétaires terriens. يعني النقابات نتاع صغيرات فلاحين صغيرات كان موجودين راهم ينضويو تحت قاعد ينضويو تحت نقابات نتاع فلاحين ولا قطاعيين كبار حسب ما فهمت والاشكال انهم غير موجودين. Vous demandez par exemple est-ce que sur le groupe c'est ça? Non, le problème c'est qu'il devrait exister des syndicats de petits paysans indépendants de ces syndicats de grands propriétaires terriens. هو ما فماش نقابات مستقله نتاع فلاحين صغار. النقابات كلها تنضوي تحت حاجه كبيره. Parce que les intérêts des petits paysans sont opposés aux intérêts des grands propriétaires terriens. خاطر مصالح الفلاحين الصغار ما تتقابلش مع مصالح القطاعيين واصحاب الاراضي. C'est comme si les ouvriers adhéraient à l'UTICA. وي كيف اللي العمال يمشيو يعملوا الخيرات في الاتيكا عند العراف معناتها ما تركبش على بعضها. Pour passer à la question de l'Amérique latine et de Cuba. باش نرجعوا للمثال نتاع امريكا الجنوبيه وكوبا. Je connais juste quelques exemples en Tunisie qui sont intéressants sur la question de ce que peuvent apporter les révoltes populaires dans les campagnes. عندي فكره على شويه تجارب في تونس نجحت نحكي لكم عليها. Et l'exemple très connu est celui de Jemna. وي جمنا هي هو المثل الاعلى ولو انا ما فهمتوش برشا ولكن تبركم عليه. واحد جمنا قبلي هذه كنت تحكي لهم عليها التجربه نتاع واحد جمنا في قبلي على الدقله وكيفاش معناها بوقت اللي يسيطروا هم على الدقله والمحصول نتاع الدقله ولت معناها فما اكتفاء ذاتي في الجهه وولت معناها المحليه واقفه على ساقاها من خلال التجربه نتاع واحد جمنا معناها امنوا الدقله بالمفهوم دقله ولكن مثل الشعب هذاك وحسب الوضعيه ولا التجربه معنا محليه رايده. انا ما نفهمش الفليحه لكن حسب ما نتفكر الاراضي كانوا يكونوا فيهم ب 40 و50 مليون في العام وقت اللي عملوا الصابه دخلوا مليار ويش. شو الفرق معناتها؟ شكون يعرفها شكون ما سمعش فيها الحكايه تاع لا تعرفها نعرفها كانت تعرف مدام سمعت فيها كان شخص بركه تو ولات من كل الشعب الفرنسي وعملوا قالوا عملوا مدارس وعملوا حاجات. L'exemple de Jemna est un exemple très facile à analyser parce qu'on voit les avancées et les limites. سهل أن نحكي عليه خاطر نجموا نفهموا كيفاش صار les victoires et les échecs. نفهم فيه بالعكس الانتصارات والانكسارات. كيفاش كنتيش جوانب المضيئة الإيجابية والليميت وين نجموا يقف شنو حدودها الحكاية وين نجم يقف. D'une certaine façon, pour gagner la récupération d'un oasis comme à Jemna, on est dans une lutte collective. collective. واحة كما جمنا لازم تكون العركة جماعية ما تعرك وحدك. Qui va lutter dans plusieurs directions en même temps, vers l'État, vers les propriétaires terriens, vers les médias. مع الدولة ومع الصحافة والإعلام وكذلك راهي مع أصحاب الأراضي. العركة ثلاثية عندكم فيها برشا عركات ولازمها تكون الناس الكل متحدة مع بعضها. Parce que sans les alliés du reste de la paysannerie tunisienne, cette expérience est de plus en plus fragile. على خاطر كما نعملوش تحالفات راهو الحرب هذه تبدا تمشي وتطفى ما عادش نلقاو رواحهم. Alors, non, et après je prends ce exemple. Je prends exemple sur toi. Voilà. Okay. Cet exemple est celui d'une victoire, mais qui ne peut pas répondre à tous ses objectifs. Par exemple, à Jemna, ils ne sont pas encore en mesure
de restaurer la fertilité des sols en arrêtant les pesticides ou en faisant des choses comme à Cuba ou en Amérique latine. Ils n'ont pas encore les moyens d'arriver jusque-là, parce qu'ils sont trop petits. الانتصار تاع تجربة جملة محدود معناتها ما نجموش يحققوا أهدافهم الكل. مثلا من أهدافهم إنهم ما عادش يستعملوا الدويات في الخل اللي باش ينتجوا الدقلة، ما عادش يستعملوا الدويات، يخلوها فلاحة بيولوجية، فلاحة طبيعية. إلا أنهم ما عندهمش معناتها القدرة، ما عندهمش الإمكانيات المادية إنهم يوقفوا استعمال الدويات. On voit qu'ils ont réussi à gagner de l'argent et à fabriquer des écoles, à aider à fabriquer, à construire un stade de foot dans le village, à aider même d'autres établissements dans d'autres villes avec l'argent qui était pris par le propriétaire terrien avant. في تجربة جملة شفنا اللي هم كانوا قادرين يعاونوا المدينة نتاعهم، بنوا مدارس، عاونوا جمعيات، بنوا جهزوا للمستشفى المحلي. المستشفى المحلي مرشي بتاع التمر، ما كانش عندهم مرشي. شو امبولانس، عملوا برشا حاجات. ما كانش عندهم مرشي بتاع دقلة، بنوا مرشي بتاع دقلة، ويعاونوا حتى في المدن اللي وحدها مثلا مدينة توز استفادت برشا. نعمل يشكيو بيهم في بالي حتى في القضاء. مدينة مثلا فما مدن كيما دوز وكيما سوق لحد ومدن معناتها بحذا جمنة استفادوا الجمعيات اللي بحذاهم، يعطوا الجمعية واحد جمنة تعطيهم في الفلوس، معناتها الفلوس هذه الكل كانت ماشي في جيب المستثمر الأجنبي ولا حتى التونسي، كان فما مستثمرين تونس. Ça permet de diminuer le chômage dans le village aussi. وزاد نقصت برشا البطالة في مدينة D'employer plus de monde. خاطر العباد كلها تخدم مع بعضها، ما كانش خاطر قبل المستثمر يخدم لك أنقص عباد ويخلصهم أقل ويخدموا أكثر، تو العباد كلها مع بعضها في جملة تخدم وياخذوا كلهم نفس ما يقسموا معناتها بيناتهم. وحتى في فما وقتها في التلفزة وقت في التلفزة فما عادوا برامج جملة تحكي قالت اني يكفيني ان مع صغاري كلهم يخدموا، ما عادش معناتها حتى واحد بطال في الدار، كلهم يخدموا في الوحدات تاع جملة. Alors cette expérience chez les habitants de la ville de Jemna, elle est inoubliable. Les gens qui ont vécu cette expérience ne pourront jamais oublier ce qui se passe quand un propriétaire terrien n'est plus là et qu'on peut utiliser l'argent pour autre chose. Dans la tête, dans la vie de ces paysans, ça ne peut pas être oublié. التجربة نتاع جمنة العباد اللي عاشوهم في جمنة، العباد اللي شاركت فيها ما ينجموش ينساها حتى لو كانت باش تفشل من بعد ولا باش الدولة معناتها تسترجعها، العباد اللي عاشوا التجربة هذه ماهمش باش ينسوها. الناس اللي خرجت من البطالة، المدارس اللي تبنت، الحاجات المادية اللي في المدينة باش تبقى لهم، العباد ما تنجمش تنساها، معناتها التجربة باش تبقى لهم خالدة في مخاخهم. اصلا حتى المكاسب باش تبقى معاهم، باش تبقى داك اش قلت المكاسب، المدرسه، المرشي نتاع الدقله، كيما قلتهم شي بلي شاكين بهم في القضاء ونقلقوا فيهم هاكم سرقتوا هاكم عملتوا اي حتى باش يسترجعوها العباد مش باش تنسى التجربه معناتها اللي عاشتها. اما كان ما قلقوهمش بلي كل حاجه تنجح لازم يغفصوها فيكم. Mais si vous avez bien suivi le raisonnement, à chaque fois on se pose la question de l'État. Même à Jemna, évidemment, au bout de 2 ou 3 ans, c'est l'État qui devient un obstacle au développement de cette expérience. Et partout où il y a des luttes dans le milieu rural, c'est les manquements de l'État ou c'est même la répression de l'État qui se retrouve face à nous. Donc la question de l'État est fondamentale et la question de l'État, c'est ça qu'on appelle la politique. في التجربة بتاع جمنة نجموا نستنتجوا حاجة اللي مسألة الدولة وعلاقة الفلاح بالدولة ما نجموش نحطوا على جنب، معناتها هو جمنة شكون اللي مقلقهم؟ مقلقتهم الدولة، تحب تسترجع الأرض، تحب تفكها لهم، مقدمين فيهم يشكوا بهم في القضاء. ومسألة علاقة الفلاح بالدولة وعلاقة الفلاحين الصغار ولا المواطن بالدولة هذيك تتسمى السياسة، معناتها ما نجموش تجربة جمنة ما نجموش نخرجوها
على السياسه، ما نجموش نفصلها على السياسه. يعني سامحني الدوله كي تقصر، يا الدوله قصرت باش نتعاركوا معاها هذيك سياسه، يا الدوله قمعت باش نتعاركوا معاها هذيك سياسه. ودوتوني كاف الثلاثه النقاط اللي ذكرهم تبدا العركه اصلا مع الدوله، على خاطر هي لازم تعطيك توفرك العيش الكريم اللي حنا الناس كلنا نفهموها، ولا المينيموم انك تعيش، وتقصيرها عركه ومشكله، وعدم تقصيرها وكمل قمعها مشكله. Vous parlez d'une expérience qui est très importante et qui est celle de l'agriculture à Cuba, pour montrer que ces problèmes ne sont pas des problèmes éternels. Là-bas, il se passe tout autre chose parce que l'État cubain est du côté du peuple, cette fois. Et vous allez voir ce qui se passe quand l'État est du côté du peuple et que le peuple s'organise pour justement assurer son indépendance nationale. معناتها جيت اليوم مش باش نحير المشاكل بتاع تونس هكا ولا نبقاو نحكوا على مشاكل تونس، اما باش نعطيكم شويه امل. فما تجارب تعطي شويه امل كيما تجربه كوبا. الفلاحين بتاع كوبا والدوله في كوبا كانت في صف الفلاحين، ما كانتش ضدهم، ما تقمعهمش، وباش نشوفوا مع بعضنا النتائج والمكاسب كي الدوله ما تقمعش الفلاحين بل تكون في صفهم. Le pays, Cuba, est le pays qui est reconnu par l'Organisation des Nations Unies, l'ONU, comme le seul pays à atteindre ce qu'on appelle le stade de développement durable. Je vous explique en 2 mots. كوبا هي الدولة الوحيدة اللي في العالم اللي منظمة الأمم المتحدة تعترف بها البلد الوحيد اللي وصل لمرحلة التنمية المستديمة. التنمية المستديمة هو باش يعرفها ومن الصباح يستنوا Donc, c'est le seul pays au monde à avoir atteint le stade de développement durable. Je vous explique les 2 facteurs qui permettent de calculer ce chiffre. Il s'agit de l'indice de développement humain d'un côté et de l'empreinte écologique de l'autre. Alors je définis les 2. L'indice de développement humain, c'est l'espérance de vie, c'est c'est le système de santé, c'est la natalité et la baisse de la mortalité infantile. Tout ça sont des facteurs qui s'appellent l'indice de développement humain et qui expliquent que le peuple va de mieux en mieux. D'accord? Cuba est très haut sur cette échelle. Oui, oui. علاش نحكوا على التجربه بتاع كوبا؟ على خاطر كما قلنا كوبا هي البلد الوحيد اللي وصل مرحله التنميه المستديمه، معناتها البلد الوحيد في العالم اللي وصل مرحله التنميه المستديمه. التنميه المستديمه هذه كيفاش نعرفوها؟ التنميه المستديمه عندها 2 مؤشرات. مؤشر النمو النمو البشري، مؤشر النمو البشري، التطور البشري، والامبرانت الايكولوجيك هي البصمه الايكولوجيه. المؤشر التطور البشري فيه 3 مستويات. مستوى التعليم هو اللي باش يحكي عليهم 3. L'espérance de vie, la santé, la baisse de la mortalité infantile par exemple. Mais il y a d'autres لا باش مستويات اهمها التعليم، الصحة انخفاض معدل الوفاة وأمل الحياة، نسبة الوفيات، نسبة الميلاد. L'autre facteur, on appelle ça l'empreinte écologique, c'est-à-dire la capacité du pays à respecter son environnement et surtout ses terres agricoles, leur fertilité, et à les protéger des pesticides, des engrais chimiques et de tout ce qui peut détruire la richesse nationale qui est le sol, pour nourrir les habitants. والبصمة الإيكولوجية هي مدى حفاظ
الدولة ولا البلاد هذيك على الأرض نتاعها، على البيئة نتاعها، على الخصوبة نتاع الأراضي نتاعها. هذيك البصمة الإيكولوجية باختصار معناتها التعريف نتاعها. Donc les pays riches, comme la France, mais d'autres aussi, ont un fort indice de développement humain, très important, mais une destruction de l'environnement très importante aussi. Les pays pauvres ont un faible indice de développement humain et souvent une faible empreinte écologique parce qu'ils sont moins développés industriellement que les pays riches. Donc il y a deux groupes de pays dans le monde, ceux qui sont riches en termes de satisfaction des besoins populaires mais qui détruisent leur environnement, et ceux qui sont plus pauvres, qui ont un indice de développement plus bas mais qui aussi détruisent moins leur environnement. Et Cuba est le seul pays à avoir les deux en même temps, c'est-à-dire une faible empreinte écologique et un fort indice de développement humain, comme les pays riches. العالم باش نجد بزوز مجموعات من البلدان، بزوز انواع من تاع البلدان، البلدان الغنيه كيما فرنسا ولا الولايات المتحده ولا المانيا، البلدان هذه عندها مؤشر نمو، مؤشر تطور بشري عاليه، خاطر عندهم نظام تعليم وصحه متطور وامل حياه عند البلاد مرتفع، وعندهم بصمه ايكولوجيه مرتفعه. علاش؟ خاطرهم دمروا الخصوبه نتاع الاراضي نتاعهم ودمروا البيئه نتاعهم. فما نوعيه اخرى نتاع البلدان اللي هي بلدان مؤشر التطور البشري فيها ضعيف، كما البلدان الفقيره كما تونس ولا مصر ولا البلدان الفقيره في العالم. وعندها البصمه الايكولوجيه نتاعها منخفضه. علاش؟ خاطر ما عندهمش الامكانيات باش يعملوا فلاحه متطوره كما البلدان الغنيه ويستعملوا برشا اسمده كيميائيه. كوبا هي البلاد الوحيده اللي عندها مؤشر تطور بشري مرتفع وبصمه ايكولوجيه ضعيفه، معناتها مؤشر تطور بشري مرتفع، معناتها نظام صحي وتعليم متطور وبصمه ايكولوجيه ضعيفه، معناتها حافظوا على الخصوبه نتاع الارض، حافظوا على البيئه، حافظوا على البيئه نتاعهم. Mais ce qui est central dans cette histoire, c'est que Cuba est arrivé à 75% de satisfaction alimentaire de son peuple, à produire 75% des aliments consommés par son peuple, et que ça continue d'augmenter. Alors que dans tous les autres pays d'Amérique latine, la plupart du temps, on est dans une monoculture d'exportation et on achète nos aliments dans les pays impérialistes. À Cuba, ils sont de plus en plus dans la sécurité alimentaire, c'est-à-dire l'autosuffisance. Et vous avez compris que l'autosuffisance alimentaire, c'est la base de l'indépendance nationale contre l'impérialisme. في كوبا هي البلد الوحيد في امريكا اللاتينيه اللي عندهم اكتفاء ذاتي. الاكتفاء الذاتي هو انك تكون عندك تستورد المينيموم من اقل ما يمكن من المواد الغذائيه، وعندك برشا زراعات ما تقتصرش على زراعه واحده. مثلا بلدان امريكا اللاتينيه الاخرى عندهم يا اما زراعه الذره ولا زراعه قصب السكر ولا زراعه القهوه، ويعتمدوا عليها ويشروا بالواردات نتاع بالفلوس نتاع التصدير يشروا بها المواد الغذائيه الاخرى. كوبا لا، كوبا وصلوا ينتجوا 75% من احتياجاتهم الغذائيه. 75% مش حاجه هينه. 75% في ظرف 40 عام وصلوا يعملوها 75%. Il y a trois facteurs, trois ingrédients qui expliquent cette réussite. ثم ثلاثة عوامل اللي نجموا يفسروا نجاح التجربة في كوبا. Le premier, c'est l'existence de mouvements des petits paysans très organisés. أول عامل هو وجود حركة نتاع فلاحين صغار منظمة برشا، معناتها نقابات، c'est un syndicat de petits paysans. Donc à Cuba, il y a un syndicat de petits paysans, pas avec les propriétaires terriens, et qui s'appelle l'ANAP. Et j'en profite pour dire que l'ANAP appartient à la grande internationale qui s'appelle Via Campesina, comme votre organisation. في
كوبا عندهم نقابة كبيرة بتاع الفلاحين الصغار اسمها لناب. لناب هذه فرع تنتمي النقابة حركة الفلاحين العالمية اللي هي بيا كامبيسينا واللي منظمة المليون ريفية تنتمي لها زادة. دونك زملائنا وشركائنا يعني في النضال معنا من أجل حقوق الفلاحين. Dans ce premier ingrédient, il y a le plus important, c'est l'échange de savoir-faire entre les paysans dans toutes les villes et dans tous les villages de Cuba. Il y a une organisation avec des centres démocratiques où les paysans viennent apporter leur savoir-faire pour aider leurs voisins à cultiver leurs propres terres. Là-bas, les terres appartiennent aux paysans. Mais ça ne suffit pas. في كوبا الفلاحين عندهم أراضي يمتلكوا عندهم ملكية الأراضي. معناتها أهم عامل في هذا العامل الثاني. هذا الثاني الأول قلنا وجود حركة للفلاحين منظمة، والعامل الثاني في وسط الحركة بتاع الفلاحين، في وسط الحركة بتاع الفلاحين هذه المنظمة أهم حاجة فيها اللي الفلاحين ينجموا ينقلوا المعرفة نتاعهم في الأرض وفي كيفية زراعة الأرض من دون استعمال مواد كيميائية. الخبرة نتاعهم في الفلاحة البيولوجية يورثوا فيها معناها ينقلوا فيها من فلاح لفلاح من منطقة لمنطقة من معناتها ثم تشارك في الخبرات. Le mouvement s'appelle d'ailleurs de paysan à paysan. Ça s'appelle comme ça. الحركة أصلاً تتسمى الترجمة نتاعها كامبيسينا الترجمة نتاعها من فلاح إلى فلاح. معناتها من المعرفة من فلاح إلى فلاح. Et pour augmenter la production de chaque paysan, la quantité de produits qu'ils vont avoir, sans pesticides, c'est-à-dire sans détruire leur sol pour les années qui viennent, ils ont besoin d'aide. Ils ne peuvent pas savoir spontanément qu'est-ce qu'il faut utiliser comme plante dans tel sol, sous tel climat, quelles sont les associations de plantes qu'il faut avoir pour avoir une augmentation de la production et en respectant la fertilité du sol. باش ينجموا يعرفوا كل الحركة هذه ولا الخبرات اللي باش يتنقلوها لازمها Il faut du savoir parce que quand on doit savoir quelles sont les meilleures productions à tel ou tel endroit, quelles graines planter, quel environnement avoir, il faut un savoir-faire que doivent s'échanger les paysans. Parce qu'ils ont souvent oublié, à force d'avoir utilisé l'agriculture intensive, toujours la même plante, la canne à sucre, toujours, ils ont oublié quelles sont les meilleures plantes pour les meilleures terres. Donc il faut qu'ils se réorganisent pour ce savoir-là. علاش لازمهم تنظم كبير معناتها في نقل الخبرة هذه من فلاح لفلاح خاطر باش تعرف شنو لازم تزرع في التربة هذه ولا شنو لازم تزرع في التربة الأخرى، شنو لازم تزرع مع الشجرة هذه ومع النبتة هذه باش تنجم تعطيك مردود مرتفع معناتها ينجم يوصل حتى لأكثر من الزراعات اللي تستعمل الأدوية والكل. لازمها معرفة كبيرة هكا علاش هما ينقلوا في الخبرة من فلاح لفلاح. ما ينجمش واحد وحده ينجم يعرف شنو لازم يزرع في التربه هذيك ولا في التربه الاخرى وحده ما ينجمش يعرفها، لازم برشا معرفه وبرشا علم وبرشا اللي هو النوع هذا من العلم يبيع في التخصص وقت اراضي كبيره متخصصه في فلاحه من نوع وحيد تبيع معناها المعلومه وتبيع التجربه لدى الفلاحين يوليوا وقت اللي باش يرجعوا يعملوا فلاحه من نوع اخر لازمهم يعاودوا يتعلموا منها من جديد. Un deuxième ingrédient, parce que j'ai dit qu'il y en avait trois, un deuxième ingrédient. Trois ou quatre? Non. J'ai dit trois. Alors, deuxième ingrédient important, c'est l'existence d'une science agronomique adaptée à ce modèle écologique, de respect du sol. Et quand on arrête les pesticides, il faut savoir comment faire pour augmenter la production, puisque vous savez, quand on utilise des pesticides et des engrais, on augmente très facilement la production. Quand on arrête, la science peut nous enseigner, la biologie peut nous enseigner la voie qui permet d'augmenter la production sans ces produits. Ce qui est stratégique pour nourrir un peuple tout entier. Il ne faut pas de perdre. Or, à Cuba, il y a un système éducatif
très développé pour l'Amérique latine, pour un pays pauvre, le système éducatif qui coûte beaucoup d'argent à l'État. L'État est du côté du peuple, l'État est capable de financer un système éducatif très important qui augmente l'alphabétisation des paysans et qui permet aussi d'avoir un système universitaire compétitif, qui soit à la hauteur de ce qu'on a dans les pays riches, dans les agronomes. C'est trop long? كيفاش ننتقلوا من زراعه كانت تعتمد بالاساس على الاسمده الكيماويه وعلى البستيسيد الدويات الى زراعه تحترم التربه وتحترم البيئه اللي هي الفلاحه البيولوجيه، لازمها برشا علم ولازمها برشا مش كان الخبره من الفلاح البسيط ما ينجم يعرف شنو يزرع في التربه هذه ولا في التربه الاخرى، اما فما اكثر لازمها اكثر علم ولازمها العلوم الفلاحيه تكون متطوره. العلوم الفلاحيه معناتها المهندسين الفلاحيين كلهم مهندسين فلاحيين، لازم الفلاح بحد ذاته يرتقي يكون المهندس الفلاحي لدرجه انه يولي حتى هو بيده مهندس حتى هو يولي بيده مهندس. هذه لازمها يكون فما نظام تعليم متطور، من غير نظام تعليم متطور الفلاحين ما ينجموش يكتسبوا العلوم هذه ولا الخبرات هذه. في كوبا علاش نجحت التجربه الكوبيه من العامل الثاني نجحت التجربه الكوبيه تطور نظام التعليم. نظام التعليم اللي استثمر في العلوم الفلاحيه خاصه في العلوم الفلاحيه اللي تنجم تخلينا ننتقلوا من زراعه كيميائيه الى فلاحه بيولوجيه. Le troisième ingrédient qui permet cette réussite, c'est le fait que l'État soit du côté du peuple. Parce que à Cuba, il y a eu une révolution populaire qui a changé la nature de l'État. Or, c'est lui qui finance et qui aide quand on a besoin de satisfaire nos besoins fondamentaux. C'est toujours le secteur public, c'est toujours l'État qui peut financer des choses qui coûtent cher mais qui sont importantes pour nous. L'État est propriétaire de toutes les terres à Cuba. Donc il peut les distribuer comme il l'entend, sans propriétaire terrien. C'est l'État qui possède toutes les terres. في كوبا الدولة هي اللي تمتلك الأراضي الكل. معناتها الأراضي كلها هي ملك الدولة. الأراضي الفلاحية الكل هي ملك الدولة، معناتها الدولة هي تتصرف في تقسيم الأراضي الفلاحية على الفلاحين، ما فماش ملاك عقاريين كبار ولا فلاحين كبار يمتلكوا 75% من الأراضي والفلاحين الصغار عندهم التفاوت. الدولة هي اللي تقسم الأراضي والدولة هي جاية في صف الفلاحين، معناتها باش تقسمها بالعدل بالتساوي. هذا نحن ما عندناش. علاش خاطر في كوبا صارت ثورة. بالنسبة للفلاح عندنا نحن سامحيني مكتف ما ينجم يعمل حتى شيء. والإنسان إذا كان وصل له مكتف شنو مكتف؟ أعطيني ورقة باش نجم نكتب. نحن مكتفين هكا. يعني خاطر في كوبا صارت ثورة والثورة الدولة هي اللي قسمت الأراضي الفلاحية الكل قسمتها على الفلاحين. C'est pas un acte de propriété. C'est pas un acte de propriété pour chaque paysan. C'est l'État qui possède la terre. L'État représente l'ensemble du peuple et il donne après juridiquement ça s'appelle l'usufruit gratuit, c'est-à-dire qu'il dit à un collectif de paysans vous avez la terre, vous ne payez pas de loyer, et en échange on prend 20% de ce que vous produisez, 20 ou 30% de ce que vous produisez, on le vend dans des magasins d'État avec un prix fixe pour l'ensemble de la population. Donc c'est une forme de collectivisation qui va plus loin que seulement la réforme agraire. Ça va plus loin, ça s'appelle la collectivisation. Mais c'est une conquête du peuple d'avoir un État comme ça. C'est le peuple qui a mis cet État et qui a un État qui permet puisque les paysans travaillent en petits collectifs, d'avoir des vacances ou d'avoir des week-ends ou d'envoyer les enfants à l'école
Parce que, comme ils sont plusieurs, pendant que l'un va en vacances, l'autre travaille et ainsi de suite. Donc, il y a ça répond ça satisfait à des besoins fondamentaux des paysans qu'on ne peut pas avoir si juste on cultive sa propre terre du lundi jusqu'au dimanche et toute l'année. في كوبا الدولة عندها الأراضي وهي تتصرف في كيفية تقسيمها على الفلاحين. مثلا تعطي قطعة أرض لمجموعة من الفلاحين وتقول لهم هذه تتصرفوا فيها تزرعوها وحنا نباعوا باش نهزوا 20% من هاك المنتوج. المنتوج والباقي تبيعوه في محلات ولا في أسواق تابعة الدولة. بأسوام مش أسوام رمزية، أسوام ثابتة. أسوام ثابتة ما تتبدلش. الباقي 80% الآخرين يتباع في أسواق عمومية، أسواق تابعة الدولة. Donc, je résume, j'ai bientôt fini. Ah bon. ال 20% اللي تلزم الدولة تبيعها في أسواق عمومية بأسوام ثابتة، و80% هذيك اللي الفلاح هم يبيعوها يتصرفوا منها يتصرفوا فيها بالطريقة هذه اللي ما تعرف. أنا بابا عندك 80% أنت تتصرف فيهم. 80% من المحصول انت تتصرف فيه ما يفكه لك حد. الدولة هي اللي تقبل السلعة وتعطي تاخذ 20% الدولة. خويا أهم حاجة أنه كما قال سيد غيوم قال لك اللي في كوبا هذوما أهم حاجة أنهم الناس اختاروا هالدولة هذه. فهمت؟ مش الدولة اختارتهم باش تستغلهم، هم اختاروها باش تعاونهم. هذه مهمة، هذه المهمة معناها أنه المواطن الكوبي معناها كان من الوعي الكافي أنه يختار بالطبيعة عملوا ثورة واختاروا معناها شكون يحكمهم بالعدل. فهمت؟ الاختيار كان شعبي. هذا المهم. La satisfaction des besoins, la satisfaction des besoins fondamentaux. هذا هم يقدوها قدم نحن هنا ما قدوهاش. اللي يجي باش يخدم يغم عليك الكل. استنوا تو بعد ثم نقاش اللي عنده اساس مليارات يهبط فيها يعاونوا والناس يقولوا ياخذوا قلوبهم وبعد يشربوا عليهم. لأن ربي أي قريب باش يكملوا توا بعد مازالش كابور هم يمشوا Donc, ce système est un système où le petit paysan ne veut pas dans sa tête devenir un grand propriétaire très riche, mais il a la capacité d'avoir un niveau scolaire plus important pour lui et ses enfants, d'avoir la sécurité de son travail, d'avoir des meilleures conditions, c'est-à-dire des vacances et de revenus qui soient normaux, pas des riches, mais au moins une égalité par rapport à l'ensemble du peuple. Et c'est ça qui crée finalement l'importance de l'exemple cubain. Et la meilleure preuve de ce que je dis, c'est que l'impérialisme attaque Cuba et ne veut pas que vous sachiez, vous, ce qui se passe à Cuba. Pourquoi ne veut-il pas que vous sachiez ça? الفلاح الكوبي الهدف نتاعو مش انه يكون هو بيدو صاحب ارض كبيره ويربح برشا فلوس. الفلاحين في كوبا عندهم حاجياتهم الاساسيه، صغارهم يمشيو للمكتب يقراوا بنظام تعليم متطور، هم عندهم حاجياتهم، عندهم الارض يخدمها ويربح منها نظام صحي متطور مجاني زاد، مجانية التعليم ومجانية الصحة هذيك بالطبيعة، مجانية النقل زاد فيه. بلاش فلوس، كل شيء بلاش فلوس. كل شيء بلاش فلوس. نحن وهذاك علاش المثال الكوبي ولا التجربة الكوبية الإمبريالية العالمية تفسرها كيفاش معناتها الإمبريالية العالمية تحاول إنها تغطيها
تحاول انها تحاصرها التجربه الكوبيه. تحاصر التجربه الكوبيه باش ما تنشرش في العالم. ما تنتشرش في العالم وباش الفلاحين الصغار الاخرين في العالم كل ما يتعلم يبقى تحت الاضطهاد. Alors je vais conclure, mais dans cette perspective, le fait que Cuba soit capable de prendre des décisions politiques et d'avoir un mouvement paysan très organisé qui accepte d'avoir un changement agricole, on arrive aujourd'hui à une production, une autosuffisance alimentaire sur des dizaines d'années, pas sur l'année prochaine et l'année d'après, mais avec, c'est ce qu'on appelle l'agroécologie, un modèle qui n'a plus besoin de pesticides, qui n'a plus besoin d'engrais chimiques, parce qu'il y a plus de science, plus d'adhésion du paysan à sa propre terre, pour la soigner, pour la garder, et plus de financement de la part de l'État, parce que tout ça, effectivement, coûte cher. C'est trop long. Hein. La souveraineté aussi. Et donc, la conséquence, c'est la souveraineté nationale. Et la souveraineté nationale, c'est l'arme contre l'impérialisme. Voilà, c'est ce qui s'oppose. Ça va? Je devrais couper avant. Hein. Oui. On arrive à cette... Vas-y. يوصلوا حقه اكتفاء ذاتي لعشرات السنين مش حتى حد. في كوبا معناتها التطور بتاع الفلاحه الكوبيه والمكسب بتاع الفلاحه التجربه الكوبيه الفلاحه الكوبيه ان كوبا باش تحقق اكتفائها الذاتي السنوات المئات السنين مش اعطيني توا محصولي بتاع توا نعمل قديه اي 3 ولا 4 ملايين في عوض 2 ملايين هكا ونفسد التربه ونفسد البيئه اللي دايره بيها وبعد ما عادش نلقى كيفاش نزرع ما عاد يطلع لي حتى شيء في الارض. هم بالعكس خدموا على سنوات قدام معناتها الفلاحه الايكولوجيه في كوبا بفضل التعرضيات هذه وبفضل اصطفاف الدوله الى جانب الفلاحين نجموا يخدموا على سنوات قدام. Bon, donc si je reprends la situation tunisienne et la situation cubaine, vous avez peut-être compris qu'en Tunisie, l'État est un complice de l'impérialisme, et c'est la raison pour laquelle aucune réforme agraire ne peut arriver sans un mouvement organisé des paysans. Je suis pas fini, mais vas-y. نجموا نستنتجوا من التجربه اللي في كوبا اللي في الفرق بينها وبين تونس اللي تونس الدوله ماهيش في صف الفلاحين ماهيش في صف الشعب، الدوله بالعكس هي عميله للامبرياليه. معناتها الدوله هي تسهل تسهل في التبعيه تاع تونس الامبرياليه واولوياتها مش الفلاحين ولا الاكتفاء الذاتي نتاع تونس ولا المحافظه على البيئه، اولوياتها هي مصالح الامبرياليه ومصالح البلدان الخارجيه اللي تونس تبعتها. Donc ce qui se passe à Cuba, c'est-à-dire ce que j'ai dit tout à l'heure, vous montre que quand on oblige les paysans à utiliser des pesticides, quand on les oblige à cultiver plutôt ça que ça, quand on oblige telle terre à utiliser plus d'eau que telle autre, c'est le même problème qui est celui de l'impérialisme. Donc, évidemment qu'on ne peut pas arriver à l'étape de l'agriculture cubaine ici comme ça, du jour au lendemain. Mais il y a toute une histoire derrière ce qui s'est passé à Cuba. Il y a des décennies de lutte des paysans et des travailleurs cubains pour réussir à obtenir cet état. Ils ne l'ont pas eu comme ça tout de suite et ça a été un long travail. Et ils ont beaucoup souffert. Il faut le savoir, ils ont énormément souffert comme tous les pays colonisés. الفلاحين في كوبا ولا الشعب الكوبي ما وصلوش للاكتفاء الذاتي ولا المستوى نتاع التطور اللي عندهم توا هكا في
ولا مش قطعين، كان مسار طويل برشا كانت تعبوا فيه والعباد ناضلت والعباد ضحت برشا حاجات باش وصلوا انهم يعملوا باش وصلوا يحققوا اكتفائهم الذاتي وهذه درجة من التطور طويلة الجملة، وهذه درجة من التطور معناها الفلاحي درجة تاع التطور الفلاحي انهم وصلوا بدلوا الفلاحة نتاعهم من فلاحة تعتمد بالاساس على المواد الكيميائية الى فلاحة ايكولوجية تحترم البيئة وتحقق لهم هم حاجياتهم واكتفائهم الذاتي. Donc, quand je parlais de l'ALECA tout à l'heure, cet accord avec l'Union européenne, ils cherchent à être gentils dans une situation où ils vont augmenter l'agression contre l'économie nationale en Tunisie. Par contre, ils sont toujours méchants avec Cuba parce que Cuba est indépendant. Mais c'est quand même mieux pour le peuple cubain qui a le meilleur système éducatif, un niveau d'éducation très important, y compris dans le monde paysan, et une espérance de vie bien supérieure. Je termine comme ça pour être... لا انا مش هحاول اللي قالوا بالتونسي معناها كان بيكمل الاول هكا قعدت نزيدني حكايه امبرانت ايكولوجيك وانيس دو ديفلوبمون اللي رسمنا بصمه ايكولوجيه وما نعرفش شنو اون فيت تري تري فيت باش نحاول اللي قالوا الكل الى بيان فيني الامبرانت ايكولوجيك اللي هو بالنسبه لنا مؤشر القدره على الحفاظ على البيئه نخمم فيه مؤشر القدره على الحفاظ على البيئه والانديز دو ديفلوبمون اللي هو مؤشر التنميه البشريه. فسريكو بالفلاقي مؤشر التنميه البشري العالي في المدن المتقدمه يبدا عالي والقدره على الحفاظ على بيئتهم ضعيف. مؤشر التنميه البشريه مثل ما قلت لكم راهم يقراوا مليح ويموتوا عزيز اكثر منا ولا بي اس بي وقلت لكم احنا قاعدين نحققوا في نوصلوا له تفهموا المؤشر بتاعهم عالي. الوغ احنا كبلدان فقيره ومتخلفه المؤشر نتاع التنميه نتاعنا ياسر طايح خاطر احنا اللي قاعدين نموتوا ونمشيو للاخرين. ولكن هو قال لك فما امل احنا محافظين بالفقر نتاعنا محافظين على البيئه شويه على خاطر ما قربعناهاش بالحاجات الموديفيه بالشيمياء معناتها لكن رانا داخلين فيها بصباتنا. الاكتفاء الذاتي بالنسبه لي هو واللي هو حاجه نفهمها بالطبيعه نفسر لكم قاعده نفهم فيه يساوي استقلالنا على خاطر القدره على فعل ما نريد هو استقلالنا. انا نقول حاجتي بدرا قداش من نترازيت في العام وحاجتي بدرا قداش من قمح باش يكفي لي الخبز نتاعي وكذا والطماطم. نورمالمون نعمل السياسه الفلاحيه نتاعي على حسب الحاجات نتاعي على حسب ما يحكي هو هاني نبهموا كيف فينا في الحاجات لازمنا توا ندخلوا في العركه. اول حاجه قالك الارض تهدت والسياسه الفلاحيه حوله والقمع موجود واحنا جويعه. كيفاش نقلبوا عليه من الطرح؟ قالك اول حاجه سميته انا التعليم الصحي اللي هو شنو هو؟ يعني لازمنا مش الموروث نتاع الثقافه الفلاحيه بابا علم مماتي علمتني. قال لك ليه؟ سحر الاكتويل تو اللي هو التعليم اللي هو تعليم بيولوجي كيفاش ارض بور نحييها من غير نستعمل الادوات اللي باش يخلوني انا ند في يدي ونبكي. دونك الارض البور هذيا فما قال دي تكنيك فما حاجات نجم تعملها اللي هما تكونوا طبيعيه ماهيش معناتها تقلق في الفلاحه ما تأذيش التربه اكزاكتومون. اما هذه ما نعملوش نعملوها كما ناس قارين تلقى مثلا شو اسمه انجينيور اغرونوم ولا هذوك الناس قارين يقول لكم التعليم الصحي هذه الحاجه الاولى. ثانيا تغيير المنظومه. تونس توا هذه حاجه نحكيها انا باش تنحي الفقر قاعده تقضي على الفقراء مش فاهمه. لا لازمنا نقضيو على الفقر مش نقضيو على الفقراء في تونس. دونك شنو يعملوا يوليو يتلموا الدوله تاكل وتوكل. ها نعطيك ارض اعطيني 20 30% اجا نفهم وتاكل انت وناكل انا انت تشبع ما عادش تمد يدك وتمشي تعمل لي مظاهرات وكذا وانا من غير ما نخلص مانيش نخلص باش نشري عليك باش نوكل الشعب. هذه الثالثه. والرابعه سامحني هذه الثانيه والثالثه التبوريك نتعلموا نتبوروا خاطر قبل نحكي بروحي انا سامحني خاطر قبل بدي راكم موجود خاطر قبل الدوله كانت تتبور بعنا مش كانت مازالت تتبور بعنا حسبوا هو واللي هو صحيح لازم دوله هي تو تتبور علينا احنا لازم نتعلم تتبور على الاخرين جوستومون دونك تولي لازم الدوله تكون احنا اي ما الدوله قاعده تتبور علينا الحكومه لازم الدوله تتبور على الاخرين وتستقوى بنا احنا. وجو قال لي فسرت اللي قالوا الكل باللغه هذه الاخرين اللي هم الاتحاد الاوروبي اللي يحبوا يفرضوا علينا اتفاقيات والعملاء نتاعهم سمحنا بالكل العملاء نتاعهم في تونس. وانا توصل احنا غازي. شكرا لكم على الوقت ميرسي يعطيكم الصحه. نفتحوا بالنقاش اللي مش
شيخ وتدخل يحب يناقش، ونوعدكم ان عما قريب ان شاء الله اتفاقيه التبادل هذيا راهو فما معناها عما قريب باش يجي شكون باش يحكي لنا على هول الكارثه نتاع اتفاقيه شراكه ترجمون والسيد. كارثه مش تحل بينا معناها الاتفاقيه هذه. عما قريب ان شاء الله باش يكون بحثنا انسان مختص باش يجي يعمل لنا محاضره على الاتفاقيه هذه وشنو معناها معناها مخاطرها على وضعنا وعلى واقع الفلاح اللي هو مفكر باش يزيدوه فقط، ونحل كمان العباد مش تتدخل. شكون مش عامل هذه حتى التدخل وانيس ناخذ في ساعة عمل هادي انيس سي مش تكلموا عندكم مقر في تونس انتم ولا شكون؟ لا هي فيدراسيون بيزان عمل هادي. فما مقر ولا اللي تمثلوا من جمعيه تركيا عمل هادي هذوما ضيوفنا جاوا بحثنا الجمعيه هون. فانكسيون في المنطقه. شكون شكون يحب ياخذ تدخل؟ ناس مكلفين ما نجمش نمشي. الفلاح الكبير ياخذ بايو بالكامل ترجم له عاده، والفلاح الصغير أنا نمشي غادي كما قلت انت نقضوا على الكبار ما نقضوش على الفقر. يا ولدي كيفاش هكا ما تجيش الفلاح الصغير متكلف. ايش كان يحكي؟ فهمتني يا خويا؟ أنا الجمعية هذه يا خويا تساعدنا ورانا فلاحة مهندسين مش فلاحة. احنا عشنا في تراث اللي نحبوا نعملوه شنو رانا فارغين. معكم ناس قارية؟ نعم معكم ناس قارية فيهم التجربة نتاعهم يقدروا تجربة كبيرة. خلقنا في الفلاحة اليوم في الفلاحة اليوم في الفلاحة ما تستحقش مهندس. اما احنا مشكلتنا عاوني برك وقف معايا اعطيني ورقة الطلب بتاعي وما توجهش نعمل. اطرحوا عندكم الاشكاليه نتاع القضيه الدوليه كما جيونا مشريه راهو عندهم ما يثبتوا اللي ما عندنا معصر معنا اعظم معصره في الجمهوريه التونسيه تاعكم. اي نتاعها شوي تاع فرنسا وكسروها ودقدروها وما لقيناش. نعمل هذه خلي ترجمنا بشوي وتو كما تلقى تو نستدعوه يجي يعمل زياره ميدانيه. نستدعوه ويعمل فيها نفع. ان شاء الله. على المعصره نتاع شويقي كيفاش تم تدميرها كانت التعاضديه وكانوا معناها كل الفلاحين كل ملمومين في التعاضديه كيفاش تدمر ومعناها ورجعت عليهم بالوباء. هذيك معصره كانت قايمه بشويقي الكل. اليوم شويقي كله مفكر وجيعانين معناها عباد تحطمت وهم يستدعوه بالمناسبه يستدعوه يحبوه نهار يوفر لهم يعملوا له زياره ميدانيه يشوفوا اهل الخير مثلا. هل تتحدث عن شو قولهم مليار ونص كانت فيها خاسة. كان ثم مساعد من الجمعية ما تعطوش للدولة. الدولة رايك ما خبتنا شيء. الشيء اللي جاي تاكل فيه. نحن اللي متكفلين. قداش بالهكتار؟ جوست انا عشان نتاع الغادي عندهم في قداش هما يتصوروا تصورهم قدام الهكتار باش ينجم ينتج ستار هكتار 1 هكتار. احنا هذه كانت تعاضدية كوبيراسيون. فهمت كوبيراسيون. تقسم عطاو المستثمر 650 قطار. وبعد حطموها. المستثمر 650. احنا بقينا 61 اعطونا كل مقاسم. قداش المقسم فيه 3 هكتارات 75 للشهر. هذه من 60 هكتار ل 61. مش هذه الاشكاليه. احنا من خلقنا في الرعب في تونس كامله. راهو الفلاحه كلنا نتكلم باسم الفلاحه كل في تونس كامله قاعده عايشه في الرعب. الفلاحه ثم 10% اللي مالكين من بوهم وجدوده هذوك واضحه امور. اما البقيه 90% الفلاحه في رعب قاع
او طلع لك عبد المرتب او طلع ملاك الدوله او يعني من اللي خلقت هنايا واحد من الناس عمري 67 سنه خلقت وقت البي صغير جاء 56 استقلت تونس هناك الاستعمار الفرنسي ونحن عايشين في الرعب هاي قلنا استقلينا وارتحنا التو في الرعب باهي ماشي رعب كرتوش تو رعب منا فينا او طلع لك زي مكتفين مكتفين ما خليك تدخل ما خليك يحب يسترجعوا ما فهمتش الدولة ايش تحب؟ يحب يفكها انت يحب يسترجعها يحب يسترجعها مش يعطوها للمستثمر ما يساعدهاش تقسم 4 هكتارات فكروا حاجه وزيد يحط عليك انت لا ما حط شيء الكريم واسمك تخلص ديالنا فلاحه تو الهز تو بارفروت تمشي تو الفلاحه عندنا فلاحه يخدموا عند الناس ما كاش ماشي اللي باش يخلص وجيت تقول لي هاي دولة هاي فيه دولة قديم دخلت وجيت بالله سامحوني بالله يا شعب سامحوني كان يا غلط باهي الشباب بتاعنا اللي قاعد يحرق ويموت في الخارج علاش قاعد يموت؟ زعما لو كان حقوقه متوفرة وصور منها سلاحه بوي وجده يحرق هو ما يحرقش بلاد ما يقولش في البحر بين طالع قاعدين يكسروا في الناس شنو اللي ربح هنايا؟ معناها من الاخر كان عندي اليوم وضع كارثي للفلاح اراضيهم ساكن لكنهم مهمش بلاش بحاول الناس عندي 5 ما عندهمش الماء ما عندهمش ابار معناها تفكيرهم مش يضطروا انهم يسلموا في الاراضي هذيك المستثمرين. دي ما عاد خدمه منين مش يخدم منين مش يشجع يجي ياخذ لك في 12000 13000 ولا مستقبل شيء ما عنده حق نقول يوم ما بجي بالشهر خالص. كان عندي 5 اولاد والله واحد ما يخدم في الفلاح. كان يكون صورت راك صورت الثمن. شغل نهاية واحد دورة على العين كل شيء على العين مش نجيبوا حاجة باش تزرعوا مدام باش تزرعوا عندنا العنب عندنا الزيتون عندنا الكل عندنا الانواع كل واحد فاش مختص هاي لا نقول لك حاجة التكتيكة الأولى تكون احنا كنا نشحط 100 هكتار استغلوا فيها مزروعة حاضر باش يهبط علينا الضغط معناها يا خوها ثابتها يا خوها انا بتبوس هذا مش تكون الحبس ليه تونسي ولا اجنبي؟ هذا شو الحبس؟ لا حرام انا كانت حاجه تعصيب يكتبوا الرقم كريم تعوضي الوضعيه فكوها تككر بالسيف تعوضي فكروا خذ 5 هكتارات وقف وخلي القليل باليمين والفرن خلاها من اليمين 6 هكتار نحن سابين فلوس بس مو بخالص كيما حسين بن علي كيما محمود بن علي كيما سعيد بتاع الكبيله كيما المستثمرين الكبار معاه خاطر يقوموني اكثر 5 سنين اكثر يشتغلوا ما عاودوكمش ما عاودوناش نحن حاولنا نحاول ياخذ سكري وهذا خرجوا من الناس هي التعاونية التعاونية هذه هي أربو تاركي جاز اليمين هذايا جماعة الطرابلسية ما نقولش والله العظيم وجماعة الشيء عملته تعاونية جاوا بالقوة عشان عطونا كل واحد جاوا بالسيف يهزوني الحبس ونحن التراب هذاك تسلم التعاونية للشريف بركان ب 125 مليون دافعين منها 105 ملايين فلوس مازالوا 20 برد مازال 20 برد قال لك لا ما عندكش حق هذا خاطر الطرابلسية وشريف بالله كان عندك ما يثبت في صبية الفلوس انت عندنا الاوراق عندنا الاوراق قال لك لا هذيك خالتي هذيك قال لك خالتي يا بدي اسمع روس لمالي ملك من أملاك دعسنا ما شرنا هذه بعضنا بعدها ما شرنا في 65 قومتها 125
هيا طبعا وسام قدم شوي طبعا باهية نحن وعينه في الدار نحبوا هذه الشافعي عشان خاطر واحنا شافعي لو على الوثائق عندي على الوثائق تو قاعدين مشيت على روحها أولا تهلك الدولة احنا تو قاعدين عاملين محامين واحد يرجعوا على الدولة وعلى الأرشيف. Bon, d'après ce que j'ai compris, dans les années 70, ils ont acheté le... أما نخلوا شوية نتكلموا بالواحد باش هي تقدر تترجم له وتحصل الفكرة ومش نشاركوا الآخرين. فوزي خلال تدخل عبد نور الدين أنيس أو فوزي جهنان وشكون أعطونا وعد تركيا باش يشوفونا بالمعصرة. المعصرة ما نعرفش كان هو مازال موجود السنة. معدن اللي عايش فيه قول له توعدهم انك مش تزورهم قاعد تشوف يجي عملوا دورة فيه يجي عملوا دورة. Ils veulent qu'on fasse une visite à l'honneur sur احنا 29 أوت. اي مازال بك. نجموا ماشي جمعة جاية الجمعة اللي بعدها تعملوا طلة. لا عاد العيد بعد عم الهادي قال لك ما نوعدكش لكن نحاول هما مش يروحوا اخر الشهر مروحين لفرنسا قال لك ما نوعدكش اما مش نحاول بعد العيد كان نجم كان فماش الروبوتياج نتاع الاعلام قلت له فت العلاج توا شكون تدخل انيس بعد انيس عم نور الدين وبعد فوزي واحمد بن احمد نمر عم الهادي انا هو متبعكم بالغربه نكملوا قدام شويه هيا انيسه نحاولوا بالله يحكوا التدخل يوجز شويه مش الناس كلها تشوفي باش نسمعوا بعض. انيس ومن بعده عم نور الدين انيس وانت بارك الله فيك مزي عم الهادي عايشك اكتشاف رهيب بس روحي جاي وهالمحامين هاي زاد مريم منور قالت لي حتى المحامين نتاعي على ذمه المحامين نتاعها على ذمه الملف هذا انا نطرق الابواب الكل. هي جات تترجم اليوم صدمت مسكينه جات تترجم عن خاطر ما عندهاش علاقه بالفلاحه صدمت اليوم قد راح يجي قد راح يجي هاي انيس هاي عاد خلينا نوجدوا بالله انيس ومن بعده عم نور الدين ومن بعد فوزي ومن بعد احمد بن احمد انيس توا بس شيء يعطيكم مساحه مفيدة مختصرة خلينا نسموا الأمور بمسميات. الدولة الكوبية مش دولة، المسؤولين في الدولة هما اللي حاسين تونديس كو نحن في تونس لهنا ما في خلينا نسموا الأمور بمسميات. هذا نتاع الشريك المتميز هذا نتاع العميل المتميز ماهيش ديجا كي تدخل الأبروفونديمون تشوف تكلم شويه باش ترجم. كنت اليوم نتمنى مثلا مريم موجوده كنت نتمنى كان مثلا يكون موجود محامي لان المحامين مهمين برشا في الاشتباك القانوني في العركه. هي عركه قانونيه طبعا. لانها العركه مش تكون معناها مع سيدات الفلاحين ويلزمهم يكونوا سوليدار نقولوا نحن سوليدار معاهم زاد في الاشتباك القانوني معاهم برشا وفما عامل اخر الاعلام زاد. الاعلام زاد نحن ماناش فما تضامن بيناتهم ولا لا حسب شو قداش لي واضحه خلينا فماش تضامن بيناتهم احنا نعرف في برشا عركات غريبه على الحكايه هذه ونعرف تركيا برشا عركات
ويبداو خاطرهم موجوعين وفقراء وما كريستاكا ملمومين مع بعضهم. ومن بعد هكا في يوم من الايام خاطر صاروا المحامين والاعلام غزر لهم، في يوم من الايام يغزر لهم الوزير خاطر في ذاك البعضه يوليو هذا يلحس وحده. سي بيان ولا كل واحد يلحس مريم مش نعطيك انا انا نقول لا عاد سامحني انا راني خبره ان ما نسميش نعطيكم عندي برشا دوسيات نتاع مظالم يبداو 200 يتظاهر يخرج دوسير يقول لهم جيب زوز يحكيوا على سامحوني باش ما نقولش في شنو خاطر انت تعرف شنو جيب زوز يحكيوا عليكم الزوز هذوكم يدخلوا فما زوز حالات يدخلوا ما يدوا لهم فلوس يخرج بالابتلاء يدخلوا ما يدولهمش فلوس انا قلنا ما الخروج من هوني ويخرج الاخرى قام خذوا فلوس يشدوا يعطيهم طريحه اي دون تو لي كا شدوا التضامن يتيح والوزير يخبز لذاك يقول لك نعطيك تحميه تحسين مسكن وتولي من بعد انا روحي ونلحس وتلقى روحك مع اللويت تاع 4 5 ياكلوا هما ديما في الخبط سورتو قانونيا وتلفيق وترايح وكذا والاخرين يدزوا من قدام كان نجح يقولوا انا كنت معاك وكان كل الحبس يقول خاطر ما في باليش كيف خرجت سياسة تفرق تسد اما تركيا راهو نوصيهم من توا بالطبيعه نخذوها اما راني نوصيكم من توا فما في وسطكم باش يكونوا برشا لحاس وبرشا ماهمش رجال وبرشا يغمزوا وزير يطيحوا لوف وبرشا راني باش نقول لكم هذايا عشناها ونعرفوها بدو ملمومين توقف فقراء بدو ملمومين ليه الجبنه نجحت لانهم هذا رحمه واحده جبنه طبعا عرفنا عرفنا ندخل فيها يولي فيها تحسين مسكن وما نعرفش شنو وعباد شهد على بعضها وهيك فقيره جيعانه وفعاليه مع بعضها هيا نيسا اوزعوا على كل واحد منا باش يجيب لكم لقطه معايا نيسا هيا نيسا انا حبيت نحكي معناها بريف معناها كومباريزون بين تجربه جمله وتجربه الدخيله بحكم عايشناها ابروفونديمون. بالنسبه لتجربه جمله وتجربه الدخيله كانوا معناها باراليل معناها فرد وقت. تجربه الدخيله مشات من الاول كوم فوق وصلنا معناها فكينا معناها رجعت الساعات تذكر هذاك لكن من بعد عاودت رجعت للوحده لانه الحكي ما قلت انت حل الوحده طونديسك جمله مشيت جسكو ما نجموش يفرقوا بين واحد اثنين انا حبيت مثلا اليوم فما انيس هم ما يعرفوش شنو هي الدخيله بس انا شنو صار في الدخيله باش يفهموك كيفاش تعمل في السبعينات انا حبيت نحكي على تجربه الدخيله معناها صار معناها هذا سي محمد علي سعيد هذا مستثمر عنده تقريبا 580 هكتار ولا 600 هكتار حاجه هكا عملها الفيرما هذه من كذا ساعه في اطار صفقه فساد مع سليم شيبور يربي فيها في الحصانه يخدم فيها 4 ناس ولا 5 ناس هكا مش مطبق حتى كل الشروط معناها يخدم مش مطبقه كل الشروط البطاله مرتفعه برشا في الجهه قديمه ودامت 7 اشهر المعركه هذه 7 شهور كاملين كانت نهايتها محاكمه الشباب حاكموا الشباب وربطوهم في الحبس وعملوا لهم ملفات لا تركيا وصلنا خدمنا مع الاستعمار ولا خدموا في المسحه والعربي يشبه قعدنا نرتاحوا قال اسمعوا تعرفوا احنا رانا نخدموا معمم قال نخدموا معاكم راهو ماناش مستعمرينكم رانا نخدموا معاكم اما كي نخرجوا نحن تو تشوفوا الاستعمار واحنا تو في الاستعمار هيا نيسا نكمل في تجربه الدخيله ولا نكمل لخصناها انا تجربه الدخيله عطانا فكره باش تعرفوا الوقت مع juste par rapport à le fait qu'il n'y a pas des journalistes ici. Nous, tous, on est des journalistes maintenant. Je ne savais pas. Il n'a pas terminé son idée. Moi, j'attends qu'il termine. Qu'est-ce qu'il demande? D'accord, moi je pensais que c'était terminé. Je dis simplement que nous, en France, on peut avoir un écho de ce genre de lutte pour dénoncer en France aussi les crimes qui sont commis ici. Et que c'est par l'existence des luttes en France et ici
qu'on peut mettre, on peut fragiliser ces attaques comme la LECA ou même l'État tunisien qui est lié à ça. Voilà, c'est tout ce que je voulais dire. يعني en fait ولو ما فماش صحفيين دونك نفهم فما صديقتنا صحفية mais c'est une journaliste militante. D'accord. ما يصيرش نجموا كل واحد وحده تو فما دي مويان معناتها حتى فيسبوك حتى خلينا نحكيو احنا عليها باش العباد تسمع على خاطر بالحق يسمعوا كيف الاعلام الرسمي والحاجات الرسميه وفما عركه وما يفهموش. تخيل اسمع انا واحده من الناس سمعت بها خاطر نعرفكم، سمعت بها قبلكم ما فهمتهاش. فهمت ناس متغشين. القضيه نتاع جبنه تجبدت في الاعلام والاعلام بالسيف عليهم برشا. من الاعلام الصحافه خدمت وعاونوا بالكذاب الكذاب. خاطر ليه؟ خاطر خرجت ما احناش نغطيوها. تخيله قاعده اي تخيله سامحني انا تخيل تعرف تسمع فلاحون غاضبون من درا شنو شعل وحده، ما تفهمش علاش غاضبون شنو اللي صار. هاي نور الدين هاي عاد نور الدين خاطر بعد كاين نيس في ساعات بالليل عاد يقص عليه حد خليه يكمل فكرته. هاي نيس ما عادش حبيت نقول معناها قضيه الاراضي الدوليه قضيه كبيره برشا في زاد ما تنساش زاد قضيه برج التومي السيد معناها وهذا اكبر دليل على معناها تواجد الدوله في ملف الاراضي الدوليه في جديبيان في منوب في ارض معناها الدماج والتنظيم ما نعرفش شكون موجود هناك. هذايا ارض معناها السيد الدل 80 بقره هولندي وزارها الوزير سي طيب اسمه مبروك كل شيء ويطلعوا في الاعلام الرسمي ووسائل الاعلام الكل تتكلم على هذايا ومعناها وتقرر معناها مصور وعنا تصور وعنا معناها ما يثبت اللي معناها العباد هذوما ضروها الارض كومبليتمون ويكون هذايا معناها جريمه في حق تاعنا والارض هذه لازم ترجع للدوله والعباد لازم تاخذ حقوقها. هذاك المعتمد الاول والوالي قالوا لك بارك الله فيه شو هو كان كوريكت معناه اونيت الراجل هذايا ما باعهمش للباتوار ذبحوهم لكم معناه هو ماتوا خلاهم ماتوا ما بعثهمش معناه بارك الله فيه مزيان يزي معناه بقر قريب قديش هما 80 راس ميتين خلاهم للمرض وللشر وللجوع وكل ماتوا ولا يزي يبرروا له معناه في سلوك يقول بارك الله فيه كان بامكانه هو يبيعهم الباتوار يذبحوا ويمشوا معناه. باش ما نسمعش العباد حبيت نتكلم في اخر مهم زاد الفاكتور نتاع الماء زاد مهم برشا. اليوم تشوف العركه نتاع قصر الماء عركه قصر الماء ديجا معناها عملنا حتى فورماسيون عليها عركه ممنهجه فهمني كي تجي تشوف معناها انه معناها كوبير في الماء في بلاصه الفلانيه وكل شيء وهي مفضعه كي تجي تحل الماء تجي تشوف مثلا نحن لهنا عندنا في عندنا عين نتاع ماء حلو فهمتني كيفاش وبعدها ارض فيها 600 هكتار السيد هذا يخدم كان في عائلته فهمتني كيفاش يجيو يعطوا عليها كومبليتمون باش من بعد يقولوا راهم نتاع الدوله ولا نتاع السيد؟ نتاع الدوله نتاع الدوله مش في ارض واقعه في ارض نتاع الدوله فهمتني وهذا المشكل هذا قاعد يتكرر في كامل المناطق الجمهوريه باش بعد يقولوا فما مشاكل نتاع واحد وكل شيء ويسعوا باش يفتكروا باش يسبوا كملت انيسه كل واحد كلمه فهمتني بريف ما نمشي نلخص بريف حكي العركه نتاع الاراضي والعركه نتاع الاراضي الدوليه تتطلب الساعه الفلاحين بالفرنسا تتطلب الشباب المجتمع المدني المجتمع المدني تونجيو الشباب وسيرتو شباب العرب لانه الشباب هو اليوم اللي يستعمل في التكنولوجيا لانه مهم برشا ندخلوا العركه هذيك التكنولوجيا باش نسعوا على العالم البديل نتاعنا مش نعملوا على العالم هذايا اللي هو لا تعمل عليه حتى الاعلام ها ولا تخاف معناها وجاك شكون لا بالطبيعه لا فما شرفاء ما خدش ليه هذايا فهمني زاد كيف المجتمع المدني والمحامين يسلكوا الشباك القانون لانه اليوم تجي تشوف تلقى معناها مافيات مسايبين عندنا دزونا عندنا المحاميه والصحفيه دزونا هي محاميه وصحفيه مال وكيف زاد معناها كي ندخلوا عاد نكملوا هذا
لانه مشكله الدخيله وصلنا ان سيرتان نيفو معناها فكيناها. تتذكر تركيا انه معناها الارض هذا يتفكك من البلوكيات ودخلوا يخدموا اللي تشدوا في الحبس، دخلوا يخدموا اللي تشدوا في الحبس. وبعد صار ركود مالوريزمون صار ديفيت وعاودت رجعت للمستثمر، والمستثمر هذا قاعد يقف في جنب الضرائب. الوخر يسخن يرجع نقطة صفر هو يزيد بعد عم نور الدين عم نور الدين سامحني. شكرا سي انيس. شكرا انيس. ادخل منشي عن نور الدين تو ياخذ سلام عليكم. يجي منشي. حاجة حكينا عن المشاكل الكل والمشاكل كلها عند غيرنا. يعني معناها احنا عندنا معناها جزء من المشاكل هذه. يعني احنا قاعدين ننتجوا كميات انت توا عندك كما نقولوا اسباس معناها عندك 4 هكتارات ولا كذا. هل 4 هكتارات يعني هذوما علاش ماهمش قاعدين نشوف فيهم في بلايص اخرين يصوروا وعملوا عامل كاميونات 4 4 يزيدوا وتراكتور ويخدموا ولاباس. علاش معناها ما ننتقدوش احنا زاد روحنا شويه؟ معناها ماناش قاعدين نخدموا. مش يلاقوا هو اللي ديما غلط. حتى احنا زاد عندنا معناها مسؤوليتنا. يدك فارغه باش تخدم. يدك فارغه على 4 قداش حدك مزناو؟ لا حتى شيء. العالم الزيتون تاعك تشتري بنزين بالسعر. الشهر الثاني هذا راي شويه من الله شويه من عند الله احنا بيدنا لكن هي سياسه ممنهجه. انا اليوم تفكير الفلاح كما تعطيش فلاح صغير عنده 4 هكتارات ما تعرفش بقرض في تونس. هكا ما تعطيش قرض. معايا والله واحد شيء بالكرام. اما نحن متفقين كل من جاي يخلق من ياخذ التراب وقاعد ياخذ مليون باهي سي فوزي كان معلم وكان استاذ ياخذ في شهريه وعنده التراب. سي فوزي باش ياخذ تدخل. سي فوزي ومن بعد احمد بن احمد ومن بعد محمد قضاع. ومن بعد مكرم. نحكوا سيريون ساعه معنا السياسه الممنهجه اللي نحكي تركيا. امين. اسمعهم عاد عامل هذه كما سمعوك. ابقى اسمعهم كما سمعوك عاد. ابقى اسمعهم كما سمعوك. هاني قاعد اقعد اقعد انا مش كمل ببعضها وخلي. السياسه الممنهجه هذه عند الشعب. بالله نسمعوا بعضنا شويه يا جماعه. بالله الشعب نوضوا على الاكتفاء الذاتي. الاكتفاء الذاتي. الشعب كي يجوع ياكل الخبز. فوزي قدم لنا روحك الساعه احنا نسينا وما نقدم حد روحك. فوزي الزاوي تكنيسيان في الإيريغاسيون نعمل إيريغاسيون. درب كم الجمهورية نعرفها حتى جمنا نحكوا عليها نعرفها بعدين من الجمعة اللي فاتت بركة فيها 5 أيام هذه. الاكتفاء الذاتي أنا نعرفوا الشعب كي يجوع ياكل خبز ما ياكلش عنقود عنب ولا كذا. الدولة تجيك تعطيك منحة في الحراسة نتاع الأرض، تعطيك منحة في الإيريغاسيون في البوتاغوت وسونداج، وتعطيك في النبتة وتعطيك في عنب يتكلف الكتاب ب 80 مليون تعطيه منحة. علاش ما تشجعش الدولة تشجع الفلاح الصغير تخصه في الليمونيتر في المازوت يخدم على روحه تتكفى الشعب يتكفى من الاكتفاء الذاتي من الحبوب زراعة الكل. نرجعوا في زراعة الحبوب ذات نفسها نجيبوا في ديشي نتاع السوجة ديشي بالعملة الصعبة. وقت اللي عندنا الفول المصري يعوض السوجة هذيا نجموا نعملوا تركيبة نتاع العلف نتاعنا منها هي. علاش الدولة ما تشجعش ولا تصير تعاونيات تقبل الرسوم هذاك وتعطيه للفلاح يخدم به ولي نربحوا العملة الصعبة هذيك. تو الفلاح باش يعاني في قنطار العلف وكذا ما يوصل علوش الا بكذا. هذه الفلاحة البيولوجية احنا ذيك اللي ماني عندنا. هو ديجا على الفلاحة البيولوجية. نحكوا على الفلاحة البيولوجية صعيب شوية كان تنجح عندنا في تونس. بون مش نحو المواد برودوي شيميك كيما لونغري
لونجلي نحطوا الغبار نجموا نعوضوه، مي البستيسيد الدويات ما نجموش نعوضوها لانه عندنا برشا حشرات اللي ما عندناش المراد نتاعها اللي باش نعرفوا شنو ياكلها الناموس هذيك هكا كعب الزيلي ثم حشرات يربوها سيستم كيما خلية النحل تاكل عندها نجوم تاكل هذه يعملوا فيها لكن هنا قبل كانوا يخدموا في الفلاحه بلا ولكن الغبار نتاعنا كيفاش نعملوه وحده ولا؟ انا قلنا نعم الغبار نجموا نعوضوا اللي هو اونجلي كيما لامونيتر كيما نعوضوه ما باش تعوضي المواد تاع باش تقتلي الحشرات وتقتلي ثم امراض فطريه ما تنجميش امال البل كيفاش؟ لا ما كانش تبدل المناخ تبدل المناخ ما عادش لانه هو تو الزراعه اللي يبعثوا لنا فيها يبعثوا لنا ما تقاومش هذا وقت قال لك المشكله في الزراعه ديجا اللي قبليها واللي الدوله هي اللي تجيب فلاحه حقيقيه الفلاحه بيولوجيه مش في عام ولا عامين لازمك مينيموم 20 30 عام باش نجم نبدلها. الاساس نتاع انك تبدل الفلاحه نتاعك من فلاحه كيميائيه لفلاحه بيولوجيه يرتكز على الدوله في حد ذاتها. الدوله لازم تقرر. احنا نحيا الدوله لان الدوله هي ماشي معاك تو لا غدوه. اما 2019 باش تمشي تنتخبها الدوله. فهمني لا نحكوا المنطق حتى 2019 لك عام باش تنتخبها يا اخي تنتخبها واحده اكيد عايش فيك في الفقر والميزيريا. هي عارفينها معيشتني ومش راضي عليها. ايوه كيفاش تعمل باش خذك تنتخب باش تعمل مش ينتخبها واش تنتخبها هذه العقليه ما فماش غيرك انت معناها تقول انا انسان صغير نعمل كيفه انا ما نعملش وهذا ما يعملش وهذا ما يعملش. شجعت على المواد العضويه شجعت عليها. الفلاح يجب يعمل يشبع عجز خلي فهمت في الوضعيه يشبع عجز يعلف يشري بمليون ويعلف ويبيعوا بمليون يكفيه يربح الغبار مش لازم باش يخيب فيه العجل يكفيه يعمل كوري فيه 3 4 شهور ما يشريش لامونيت من الغبار يشريه بمليون العجل يكفيه ثم يربح شويه هو اللي يربح يعملوا الغبار التربه بتاعو هذا نجوم للحكايه هذا قبل فهمها انت البيولوجيه فهمها وزيد قبل حكيت على الحشرات اللي تاكل الحشرات دي المضره هاك فهمها على الفلاح عرفتي التطبيق هذايا التطبيق مثلا شكون يدعمك اذا كان اش قال لك راهي الدوله هي الضامن للسياسه نتاع اعوام القدام باش تنجم تخليك انت تعيش في لازمك تفك الدوله انت تعمل مجهودك باش تفك الدوله وتفك الارض. انا من نامس في الاتجاه هذايا لكن انا تو كنتحدث نوعي في غيري باش يمشي يتكلم الكلام نتاعي يوصل. اكيد وكلامك صحيح مش في عام مش نغطسوا خاطر هذيك هذه تزيدوا تشوفوا عليها لانك هذه باش تزيد تمشي وتغطسنا. انا مش نتحدث في روحي لا فاهمك اللي انت فهمت تبارك الله عليك. في اللي ما فهمش يخلي يوصل يفهم. اي يعطيك الصحه تبارك الله عليك. حبيت نحطه في شكرا يا فوزي. جبنا مثال اخر جبنا اولاد عروش خارقين فميكا ما يفوق حتى واحد. احنا هنا راهو اليوم معك خذوا مشروعات ولكن يلزم الناس يلزم نحط يدين في بعضها وتفوق. Par rapport à la question pesticides ou bien le problème c'est que l'État il doit financer la science et la science doit aider le paysan. En fait, quand on utilise des pesticides, on crée de nouvelles espèces qui résistent aux pesticides et on utilise d'autres pesticides et encore et encore et encore. Alors que le modèle que nous apprennent les Cubains, c'est que quand on utilise plusieurs espèces et qu'on a un équilibre dans le champ qu'on cultive, c'est beaucoup plus résistant à toutes les formes d'agression. Et ça, mais ça, c'est de la science aussi. Le fait de planter de quelles plantes, comment faire, etc. C'est de la science.
Donc c'est de l'argent et c'est de l'État. Le paysan, il ne peut pas lui-même, le paysan, il ne peut pas arrêter les pesticides. Même à Gemna, ils n'arrêtent pas les pesticides, ils continuent, parce qu'ils n'ont pas les moyens. فهمت المشكل تاع